السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وكنشكركم على تعاليقكم الزوينه وعلى تشجيعاتكم باش كتخليونا نزيدوا لقدام. وكنشكركم من طنجة للكويره وداخل الوطن وخارج الوطن. دابا غادي نقدم معكم واحد السلطه طابولي او طبوله. غادي جوج مطيشات، فيها جوج مطيشات، جوج حبات ديال الطماطم، بصله، عندنا بصله وعندنا معدنوس، ربطه ديال المعدنوس، وعندنا اوراق ديال النعناع، وعندنا حامضه، وعندنا الفلفله وخيار والخس، وعندنا جوج كيسان ديال السميده والماء غليان، نص كاس ديال زيت العود او زيت وشويه الملح، شويه البزار. غنبداو على بركه الله. غادي ناخذوا السميده، غنديروا فيها جوج كيسان الماء غليان، غنديروا كاسونس، الماء غليان، ونخلطوها وخليوها على جنب. نخليوها على جنب. دابا غادي نقطعوا الطماطم او مطيشه، غاسله كلشي مغسول منقيه. دابا نقطعوها شرائح رقيقه، نقطعوها رقيقه. غادي نقطعو كلشي، غادي نقطعو البصله، غادي نقطعو الفلفله، كلشي غادي نقطعو. حنا قطعنا مطيشه، حنا درناها في هذا الاناء، كنجيبو اناء كنوضعوها فيه. غنقطعو المعدنوس، نقطعوه رقيق، نحيدو دوك الرؤوس الزايده، نقطعوه رقيق. نقطعوه رقيق بزاف. نقطعوه رقيق. راهو قطعنا رقيق. يتقطع مزيان رقيق. حنا كملناه، غادي نوضعوه حتى هو في هذا الاناء. دابا غادي نقطعوا اوراق النعناع، حتى هو غادي نقطعوه رقيق. غادي نقطعوا كلشي بحال هكا. حنا قطعنا الخيار، قطعنا الفلفله، على حسب العدد الاشخاص وعلى حسب هذا الانسان يقطع غير داكشي، غير نص فلفله ولا نص خياره، على حسب العدد اللي عنده. السميده يدير غير كاس، على حسب كل واحد الجهد ديالو. دابا غادي نقطعوا البصله، هي غنقطعوا شرائح رقيقه. رقيقه بزاف. حنا قطعنا كلشي، مطيشه، البصله، الخيار، الفلفله، الخس، النعناع، المعدنوس، كلشي قطعناه درناه في هذا الاناء.
دابا غادي نخلطو هاد السميده القياس اللي بغيتو، اللي بغى يدير كاس، اللي بغى يدير جوج، على القدر اللي بغيتو. غادي نخلطو الكل، نخلطو مزيان تيندمجو مع بعضياتهم. غنديرو الملح والفلفل الاسود، الملح على حسب الذوق، الفلفل الاسود نص معلقه، نص 4 كاس ديال زيت العود، والحامضه اللي كانت عصرناها حتى هي نزيدوها ونخلطوا الكل، يندمجوا العناصر كلهم مع بعضياتهم. وحنا قدمنا لكم بالصحه والراحه هذا الشكل النهائي ديالها، حنا وبالصحه والراحه، هكا تجي زوينه. بالصحه والراحه، وكنشكركم على تعاليقكم وعلى كل شيء، ودعمونا وديروا لينا سبسكرايب ولايك، وكنشكركم كاملين داخل الوطن وخارج الوطن، والله يحفظكم.